لدينا اليوم فاتورة، جدول، مجال معين لها أرقام. في هذه البرمجة سوف نصنع فاتورة جديدة تحتوي على نفس البيانات لكن من دون العلاقات الرياضية. نلاحظ هذه الفاتورة هنا بالإجمالي يوجد علاقات رياضية، يوجد مجموع، لكن عندما ننقر الزر تتحول إلى نسخة أخرى بدون العلاقات الرياضية. نلاحظ تظهر لنا رسالة: هل تريد ترحيل الفاتورة بدون علاقات؟ نعم. فإذا هنا يتحسس أننا اخترنا الزر الصح، فإذا يذهب ويأخذ نسخة ويضيفها إلى ملف جديد، فإذا أصبح لدينا نسخة فيها العلاقات. أما في هذه الأسطول إذا كان الاختيار كانسل تتوقف البرمجة. نكمل البرمجة ونأخذ هذا المجال، هذا المتغير يأخذ المجال من A5 ل E12، من A5 ل E12. فإذا هذا المجال كله يتم البحث عن طريق حلقة في كل هذا المجال على خلية، يتم البحث خلية، وننتقل إلى الإف. تقول الإف أن الخلية التي تم تحديدها هل هي تنسيق علاقات رياضية؟ إذا كانت تنسيق علاقات رياضية يرجى تحويل تنسيق العلاقات إلى تنسيق قيم. فإذا في هذه الحالة الخلية الأولى تحتوي على رقم 1، سوف ننتقل 1 2 3 4 على خامس وحدة، هي 1 هي 2 هي 3 هي 4 هلا الخمسة، هون الخمسة. فإذا نلاحظ أنها أصبحت true، فإذا تحقق الشرط. لماذا؟ فإذا أصبحت، لاحظ أن هنا هذه الخلية تحتوي على علاقة C5 ضرب D5، C5 ضرب D5. ماذا يجب أن تظهر؟ يجب أن يظهر فقط 10062. فإذا بهذه الحالة يتم تحويل الخلية من خلية صغار إلى خلية قيم، وبهذه الحالة نحصل على البيانات، نحصل على فاتورة نسخة لا تحتوي على علاقات رياضية. نلاحظ أننا عندما نحدد الآن لا نحصل على علاقات رياضية، وهذه نسخة عن الفاتورة. عندما نغلقها بدون حفظ بقينا محتفظين بالفاتورة الأصلية. برمجة جميلة جدا ومفيدة لأخذ نسخة عن الفاتورة بدون العلاقات الرياضية لكي لا يكون تغيير للعلاقات الرياضية. هذه الخطوات التي شرحناها تتابع هذا الموضوع. شكرا لمتابعتكم، وإلى اللقاء غدا إن شاء الله.